ألو ألو، السلام عليكم. هل من أحد منكم يستطيع أن يتقبلني دقائق قليلة لكي أحدثكم من أنا؟ هل أنا إنسان مثلكم وأستحق أن تسمعوني قليلا بلا صوت؟ وهل المعاني الرائعة التي تشعرون بها في حياتكم هل أستحق أن أشعر بها؟ فلكل شيء في الحياة معنى، وجمال المعنى يكمن في ردة فعلك عليه. فالسعادة معنى، وجمالها في أن تشاركها مع من حولك. والحزن معنى، وجماله في من يهونه عليه. وللحب معنى، وجماله بكلماته. وللحياة معنى، وجمالها مع من تعيشها معه. وكل هذه المعاني تتلخص بكلمة، والكلمة هي التي جعلتكم تستمتعوا مع كل معنى. فحين تغمركم السعادة، أول ما تبحثون عنه هو أقرب الناس إلى قلوبكم لكي تخبروهم سبب سعادتكم ولكي يشاركوها معكم. وحين يزوركم الحزن، أول ما تبحثون عنه أقرب شخص إليكم لكي تبوحون له بكل ما فيكم من هموم وآلام الحياة، ويهون البوح كثيرا عنكم. وحين يأتي إليكم الحب، تبحثون عن أجمل الكلمات لتعبروا فيها عن حبكم لمن أحببتم. ولكن ردة فعلكم في كل معنى في الحياة هو ما حرمت منه أنا. فحين أحزن لا أجد من أبوح له، لأن أقرب الناس إلي لا يفهمون لغتي. وحين أفرح لا أجد من يشاركني فرحتي، لأنه لا أحد يفهم سببه. وحينئذ تتحول فرحتي حزن. وعندما أحب لا أستطيع أن أعبر عن حبي لمن أحب، فلا أحد من المقربين لدي يفهم لغتي. وما أصعب أن أصرخ دون سماع صوتي، أو يناديني أحد وأنا لا أسمع. أن أشعر أني عيب لأبي وأمي، أن تقتلني نظرة شفقة من أعينكم لي، أو أشعر أنه لا فائدة مني في مجتمعكم. ودائما تشعرونني بالفرق الذي بيني وبينكم. ولكن ليس هناك فرق بيني وبينكم، فأنا إنسان كما أنتم، فعاملوني كإنسان وليس كأصم أو أبكم. فبالرغم من إعاقتي إلا أنه لدي آمال وأحلام، وما زلت أحلم أن تفهموا لغتي يوما، وألا يكون هناك صعوبة في تعاملي معكم. ما زلت أحلم أن أكون إنسانا مهم بينكم. ما زلت أحلم أن أرى اليمن في سلام وحب وازدهار، ويكون للصم والبكم دورا في تطورها. فلن توقفني إعاقتي، بل أني سأجعل منها طريق نجاحي. يا سادة، نحن ما زلنا نحلم، وسنظل نحلم ما استطعنا إليه سبيلا. فبدون الحلم نكون أرضا بلا إنسان، ووردا بلا أزهار، ووطنا بدون شعب. شباب، ما زلنا نحلم. قالوا بأني أبكم وأصم، وتجاهلوني في وجودي ولم يتأملوا مني وزادوني ألم. يتأملوا مني وزادوني ألم. هم أسكتوا صوتي وسمعي في الحياة. هم أسكتوا صوتي وسمعي في الحياة.